نحكيو على اس بي اس سيما، نحكي شويه عليه امين. اس بي اس سيما هما دو انتربريز، واحده اسمها سيما كونسلت فورماسيون اي لوتر اسمه ستيب باي ستيب. عملوا جملاج مع بعضهم ان بروجي كوليكتيف. لو بروجي هذايا لوبجيكتيف نتاعو هي دي سيرفيس اللي هو كرياسيون سيت ويب، كرياسيون دي ابليكاسيون، ريفيرونسمون ويب، تو سكي ريكروتمون، encadrement et formation professionnelle. هذايا لو بيرو موجود في عمارة الركباني، الطابق الثاني شارع الحبيب بورقيبة قرب البنك سنترال. كيف جار فيجيتيك وجار اوجي تروف. جار مزبوط. عندنا اوسي اميره كواف اللي هي كوسميتيك، عندها بوتيك دو برودوي كوسميتيك اللي هي موجوده في نهج الحاج احمد شوشان عدد 11 في الاركاد بمنستير. تحيه لهم ويعطيهم الصحه اون فيت اللي عجبتهم ياسر الفكره وخذاو اللوجين مود باس وشاخوا ياسر على الانترفاس اللي احنا ما كناش. فما انترفاس جديده اللي هي صارت في وجه تخوف، تنجم تدخل وتعمل تطلع على الانترفاس الجديده اللي اتعملت سبيسيالمون بور نو بارتنير في اوجه تخوف بوانتي. اون بلوس اللي شجع اميره كواف كوسميتيك عندهم ان نوتر بوتيك اسمها سيسترز. البوتيك هذه نلقاو فيها تو سكي بارفان اوت جام، موجوده في شارع المجاهد الاكبر طريق القروين المستير. اوسي ما نبعدوش برشا، مازلنا في مستير. عندنا الفايكينغ اللي هو كافيه ريستورون. تعرفوا الناس الكل الفايكينغ الامبلاسمون تاعو اللي هو استراتيجيك على طريق القراعيه، حاجه خارقه العاده او نيفو كلاس او نيفو قاعده انتيميتي، تي ديج يفتق ديجوني اوسي سور بلاس، حاجه خارقه العاده. وحاجه ومن عندهم حاجه باهيه، عندهم حاجه باهيه طياره ياسر. تعرف شنو انه الديجوني نتاعهم ماهيش حاجه محضره، باغ اكزومبل ما قمنا مسموطه ولا تو سويت يحضر لك لان كاين المنيو تاعك ياخذ شويه وقت لكن حاجه افيكاس وفريش. هذا حاجه خارقه العاده. تري بيان. نمشيو من بعد المصنع الحلويات اومنيا يعمل لا فابريكاسيون اي فونت دي بسكوي. دونك هو سي اون انتربريز بسكويتري موجوده في المستير في الزون اندستريال اللي غدير اون فاس دو بور دو موناستير، يعني مقابل البرد في المستير. ما بعدناش مازلنا في مستير في نيفرتيتي بارفيوم اللي بارفيوموري على باز ديكستري بيور. بجنبنا ماهيش بعيده برشا في حبيب بورقيبه، هذه موجوده عندها توندونس كبيره في البارفان. تري بيانتو باش يكون معنا في ليميسيون جديده اللي مش نحكوها على كل حال، باش نحكي لكم عليها تري بيانتو. باش يكون معنا نيفرتيتي باش يحكي لكم على لي توندونس دو بارفيوم ايفير بور هوم بور فام اي سيت. فوالا دونك تستناو لي توندونس جديده مع توندونس نتاع نيفرتيتي بارفان. اوكي دونك نتعداو بعد نيفرتيتي نمشيو للكوكونينغ. هذه كليونت نتاعنا جات ديجا قبل معانا، سونتر استيتيك اي اونغلوري. جات عملت لنا بريزونطاسيون ديجا دو لونتربريز نتاعها حاجه كلاس، والسونتر نتاعها بيدو يعطيك الرفاهيه وتنجم ترقد غادي ترقد. تري بيان. موجوده في سيتي النزهه ستانس. داكور. من بعد نلقاو اي سي في لي سونتر دو فورماسيون اللي موجود في الارسيس افينيو 18 جانفي 1952. من بعدها ديريكتومون نلقاو عندنا السونتر النجمه. سونتر النجمه معروف ياسر وحكينا عليه ديجا وجات بحذانا لانفيتي. سونتر النجمه اللي هو سونتر دو فورماسيون ايستيتيك كوسميتيك اي كوافور، موجود في رو لو كومباتون سوبريم ايموبل الخيري او دوسو دو لي بي سي. دونك نمشيو من بعد باش نلقاو حاجه اول مره بغينا نشوفها لما حاله دار الشيشه. شنو هي دار الشيشه؟ دار الشيشه هذه حاجه خارقه العاده، هو من قصيبه المديوني حاليا بروجي في مستير خارق العاده. شنو قلت دار الشيش؟ كل متطلبات ومستلزمات الشيش، كل ما يخص لي زاكسسوار نتاع الشيش. محبين الشيشه نمشيو ديريكت من غادي لي زاكسسوار يلقاو من غادي كي حاجه خارقه العاده وامبورتي، يلقاو في رو شاد لي قلاله ولا اكوتي دو لا فارماسي دو نوي في مستير. دونك نمشيو من بعد نلقاو اسباس بوتي حنان النويره، اسباس دو كوافور اي استيتيك، موجوده في عماره الغالي شارع الحبيب بورقيبه في طبلبه. اسباس بيو ناتوريل دو ساحل اللي هو فونت دي برودوي بيو ناتوريل بور امينسيسمون اي دو بيان اتر اللي هو موجود في حومه المراكشيه ورا الجامعه المراكشيه في جمال. فوالا نمشيو من بعد الكليونت مزيانه على الاخر. اون بلوس انا عندي معها استوريك حلو على الاخر اللي هي مدام لميا عياد. تحيه من مدام لميا عياد. مدام لميا عياد. دونك عملت عنا دي سبوت ديجا قبل وجاتنا عملت روبريك نتاع البوتي وان شاء الله بيانتو تعاود ترجع بحذانا مدام لميا عياد. اسيان كوافور سبيسياليتي ماري ابار هذا كل كي عندها ايكول دو فورماسيون موجوده في قصر هلال. وين تنجموا تلقاو مدام لمي تلقاوها في افينيو حاج علي سوا اكوتي دو كلينيك ساحل قصر. نلقاو من بعد ديريكتومون دالي موتو اللي هو فونت دي بيس دو ريشارج بور موتو افينيو حبيب بورقيبه في مكنين. ومعاه نلقاو لارشي اللي هو لارت دو لاركيتكتور
سي ان اركيتكت نلقاو في 230 افينيو الحبيب بورقيبه في مكنين. ومن مكنين مازلنا ما بعدناش بعيد ومازلنا في نفس لافنيو اللي نلقاو لولو كوليكشن اللي هي بارفيمري تبيع فوالا فوند دي زارتيكل كريستون لي فوالا اللي هي تعمل تو سكي لا فوند دي برودوي كريستون لي. بعد باش نلقاو اللي هي باتيسوري حسان. باتيسوري حسان اللي هي باتيسوري بيتزاريا موجوده في شارع الحبيب بورقيبه في المهديه ديريكتومون. بعد باش نلقاو ليسباس مروه كفاف اللي هو ان اسباس دو كوافيور استيتيك موجود في نهج لامين الشابي مقابل مدرسه الشهداء في قصور السيف. Voilà, nous بعد نلقاو les bons voyages avec Aïda. Aïda, elle fait l'organisation des voyages en Algérie et les instructions internet. Voilà, تحية لمدام عايدة. تلقاوها في avenue شليفة. avenue شليفة en face du mosquée شليفة في المهدية. بعد نلقاو ديريكتومون منارة ترافل ايفنت اللي هي agence de réservation et toute les préparations les prestations touristiques. voilà touristiques. نلقاوها هذيا في l'entrée نتاع l'autoroute حمامية.